قصتنا اليوم عاودتها لنا لاله خديجة. واش كتعاود لاله خديجة؟ ولهلا يوريكم واش غنسمع. مرحبا بك لاله، انا عيطت لك ونتمنى الله يغفر ليا، الله يتجاوز علينا ويغفر لينا لاله كاملين، ربي راه كريم. اش واقع؟ غنبدا لك القصة من الاول، تبعوا معايا وشوفوا شنو غيوقع. لاله خديجة بنت اختي كانت مجوجه بواحد خونا السيد واعر وقبيح وكيطير الرماش من العين، عندها معاه شي وليدات لاله خديجة، ما جابش الله، بقات معاه واحد المدة وما كيولدش، ولكن صابره. كيديرهم 17، كيبيع القرقوبي، كيدابس ديما تيتكريسه، كيتشد وكيتطلق، المهم كاع المشاكل كيديرهم. وملي كيجي للدار كيعطيها قتله، كفرات وطلع ليها الدم وملات من هذا الشيء. عيات ما تمشي وتغضب وترجع وكتمشي وكتغضب وكترجع. واحد النهار دار شي motif مشى للحبس، حكموا عليه بواحد المدة اللي هي المهم تقريبا حكموا عليه بشي 3 سنين. اش غدير ما دير؟ مشات السيدة هزت الضربة، خوات بلاد وعمرت بلاد، ومشات عند واحد السيد كانت عندها معاه علاقة من زمان، وتفكراته وعيطات ليه وجرات الحبل ديال الود هي وياه وقالت له فلان فينك، انا في البلاصة الفلان فلانيه، اجي عندي مرحبا بك. مشات بنت اختي، مشات لعندو، جلست معاه كاري واحد المويحيل، كتاكل وكتشرب وكتضحك وكتلعب ومريضها ما عنده بس، والراجل ما طايق خبر مالكي، رانا مشيت عند امي، رانا مشيت عند عائلتي، رانا مشيت عند قبيلتي، وانا نبقى بوحديتي، لا وانا نخاف على راسي، خليني بعدا نمشي عند حبابي ومن تخرجي نوب الله ياك. ايوا هي على ذمه هذاك، ومشات جالسة مع هذاك لاله خديجة، وانا ما بالياش اختي في الموضوع. ايوا دابا دوزي تنتيا ما ديري لنا الشوكة في الحق، سمحي لي كملي كملي. ايوا اختي نتوما تعرفوا، ما عرفناكم تحلوا ولا تحرموا، المهم نتوما عارفين. كملي يا لاله خديجة. مشات السيدة وجلست معاه، كتخرج هي وياه وتجلس هي وياه، وفين ما مشات دايها السيدة بالها معاه المصيرف. علاش كيبيعو يشري؟ ايه راه كيبيعو كيشري، فاياش حتى هو كيبيعو يشري في الكينه. يا ربي السلامة، الله يا لاله، ويدي الاثم ديال الناس وديال الوليدات ويادي العباد. ايوا المهم سمعي وسكتي. ايوا السيدة فزعيه، انا كنهضر وكتلاح عليا، ولات غير كنتصنت وساكته. اللي قلتيها لاله هي هذيك السمن وعسل. تفضلي لاله خديجة كملي. بقات كتكمل السيدة، ولات كتمشي للباب ديال الاعداديات وكتمشي للباب ديال الثانويات وكتبيع الكينه وكتجيب مصاريف مدورة، شي كتعطيه له وشي كتخليه في جيبها، وفرحات بداك الشيء وعجبها الحال. وكيفاش كتادي البنيات؟ لا واه كتاكل لهم مخهم، ولا تمشي تجلس عند شي كوافره وتجلس تبنت وتقول لها ما عجبتينيش، وجهك زرق، مالك بنتي، باينة عندك المشاكل، امك واعرة ولا باك واعر ولا خوتك قاطعينها فيك. لا لا لا، عرفتي شنو؟ هاكي ذوقي، عرفتي هادي غتغيب لك ال mémoire، ما تبقى حتى حاجة لاصقه لك في المخ، تبقاي عاطيها غير الضحك والنشاط ياك حبيبه. وانت كتخرجي على بنات الناس يا الشلاهبيه، ما خفتي الله، ما خفتي تغضبي، ما خفتي تخرجي عليهم، ما خفتي تحرقي الكبيده ديال ميماتهم يا اختي، باز ليكم. ايوا تصنتي وسكتي. انا لاله كملي المعاوده لاله خديجة، انا معاك اختي تنشوف هاد الجرة ديالك فين غتخرج. ايوا انا ما ضرني خاطري على بنياتنا. جات السيدة كتاكل لهم مخهم، واللي ولفات كينه كتقلب على 10 للغدا، واللي عندها مشكل في دارهم كتبدا تزينوا لها وتكبروا لها في دماغها ويجيب لها الله راه غير هي اللي عايشه المشاكل، هاكي باش تنساي. واللي اليوم عطات 50 درهم غدا كتجيب 100 درهم، واللي اليوم عطات 300 ريال ولا 600 ريال الغدا كتمشي تقلب على ال double باش تغيب مخها وما تبقاش عاقلة على المشاكل اللي عايشاهم يا مع باها يا مع امها يا مع خوتها. استغلات الهشاشه ديال البنات ولات مدبره مصيرية في السيدة، حتى شي واحد ما عاق بها وحتى شي واحد ما بيع عليها. واحد النهار ودارت الدورة ودارت الهضرة وشي واحد حط عليها العين، ياك؟ جا اهضر معاها وتكلم معاها، هزاتها حامية وسخونه ومشات عند عنتر ديالنا، مشات عند غراندايزر يا اختي مول العضلات. مالك؟ ايوا يا خويا راه هذاك كيتلقى ليا في الطريق وكيقول ليا وتيفعل ليا وتيترك ليا، ياك؟ ايوا انا غادي ليه. مشى وعطاه قتله صح ما يتمكن، اخر مرة توقف معاها وعايرو وما خلا ما قال ليه، دار له هكا. اللي قتل صاحبو على 40 عام زرب غير تسنى. السيد سمر عليه وسكت عليه ودار مريضنا ما عنده باس، وقرا فيه الحسيفه وصيفط له الناس اللي غيطيحوه في الفخ. داز مده من الايام وهي معاه واكله شاربه مبرعه، ما خاصها حتى شي حاجة، عايشه الحياة السعيدة ومدبره على مصيريف. هو كيبيع داكشي اللي كيبيعو وهي كتبيع القرقوبي وكتبيع الكينه، وهو حتى هو كيتاجر في داكشي وخدامين من هنا من هنا. السيد ومريضنا ما عنده باس والفلوس داخله والدنيا هانيه. واحد النهار جاتها الدوخه، تلفات، داخت، طاحت، كتقيه، ميمتي كنعيف، ما بغيتش ديك الحاجة، ديك الحاجة ضراتني. ايوا لاله خديجة اش وقع؟ السيدة لقات راسها حامله. راجلها ما كانش كيولد وجاب الله التيسير مع هاد السيد. ايوا سبحان الله، ها القرقوبي هكذا، ها الحشيش ها هذا، وجاب الله التيسير وولدات، سبحان الله العظيم. ايوا السيدة راها حامله. ملي عرفت راسها حامله زاد معاها الزايد وبقات كتفكر يا ويلي اوش غندير من هذاك المصيبة ملي غيخرج ليا من الحبس، ناري وعلى كارثة وكي غادا ندير. وهو عارف راسو ما كيولدش، هي عواله غير يرجع غير يخرج وغادا ترجع وتجلس وما كاين حتى مشكل والدنيا هانيه، حنا خوت وحباب، وكنت كنتسناك تخرج، راني كنت كنتلاقي مع ميمتي يا خويا، كناكل ونشرب مع حبابي، ودير عليه دموع التماسيح وتطيع له دوك جوج دميعات وصافي، وغدوزها ليه بجغيمه الماء ساعة الكرش فضحاتها. السيد هذاك خونا اللي دار معاه داك المونتيف قراها في حتيفه، صيفط له عباد الله طيحوه في الفخ، جاو هزوه داوه الحبيب بيس تحكم، الله يعاون. مشى. اويلي واش ندير انا في هاد الكرش؟ شربات اللي شربات حتى حاجة ما قرات فيها. عيطت لخالتها، خالتي انا مزاوقه اجي، ياك لاباس اجي جلسي معايا، السيد راه مشى للحبس وما كاين ما نخبي عليك، راكي عارفه راجلي ما كيولدش، ودابا انا راني مني للوطيه وما عندك فين تخليني، انا مزاوقه اجي ستريني. اش درتي يا الزغبيه ويا الكعبيه؟ اويلي واش درتي؟ ايوا هادشي مكتوب الله، ما عندي ما ندير، انت ما تزيديش عليا، عاد بانت ليك الفهامه. ايوا مشيت وما خليت مرشوش وما خليت كسكسو بالتفايه يا لاله، وما خليت حريره حامضه، وما خليت حاجة حارة صوبتها، وما خليت حرشه قاديتها ليها. ايوا غير كتشهى السيدة وانا كنطيب ونوجد ونحط ليها. يا المصيبة كي غنديرو من غيخرج داك عنتر ديالك؟ كي غادي نديرو؟ شوفي راه غيكردك مشيتي فيها. ناري يا خالتي ما تقوليهاش، سكتي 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 سكتي. السيدة كملات على العمل ديالها مرة وكتخرج تبيع دوك القرقوبيات ديالها وكتجيب الفلوس باش تكون هي وخالتها، كناكلو وكنشربو انا وياها. بدات كرشها كتبان وبدات كرشها كتكبر، بدات كتلبس دوك العبايات اللي واسعين باش ما تبان حتى شي حاجة. المدة اللي غادي يدوز راجلها قربات تسالي باش غادي يخرج وخصها ترجع، وباش من وجه غادي تلقاه، وهي كرشها بدات كتبان وبدات كتكبر وكرشها غتولي لفمها وغادا تولد. اويلي واش غادا دير؟ كل نهار كتجي وكتخبر ليا الخبير ديالها، كل نهار كتجي وكتبكي وكتمشي كتجيب داكشي اللي كتب الله، كتمشي كتبيع يا لاله وكتجيب كنتقضاو واكلين شاربين ما خاصنا حتى خير، ولكن المخ ديالها كيدور فيه غير راجلها اللي غادي يخرج من الحبس. ميمتي غيذبحني وغيقتلني وكي غادي ندير؟ كرشها ولات لفمها. واحد الليلة انا ناعسه وناضت تتغوت، ويك ويك وعتقيني وخالتي انا مزوقه في ربي والنبي، ميمتي بغيت نولد رانا كنموت عتقوني. هزيتها ومشينا كنطيروا للسبيطار، ولدت على خير. ولدت ديك التربية. وجينا للدار. ايوا درت لها حب الرشاد مع حليبه، ودرت لها الرفيسه، ودرت لها دجوجات بلديين، وعطيتها بليلة وكلات مدخوصه يا اختي بسلامه خيركم، عمرتها لها راس الحانوت. ايوا ضروري يا ويلي، ايوا باش تقاد السيدة وتولي على خير ياك، ما منها باس، الله يشافيها مسكينه. سمعات بان راجلها باقي له 20 يوم ويخرج. اويلي وكي غندير خالتي؟ هو داك المصيبة غيخرج، صافي مشيت فيها، انا غنموت، انا غيقتلني، انا غيقردني، انا غيفعل ليا، الله الله الله، كي غادا ندير كي غادا ندير كي غادا ندير. جلسوا ما عليهم ما بيهم، كيتقاراو هي وياها اش نديرو ما نديرو. وجا الشيطان جلس فوق راسهم، وجا الشيطان تيتقارى معاهم، وجا الشيطان كيبين لهم البلانات وكيبين لهم شنو يديروا. سمعي شحال دابا في الساعة؟ دابا 2، تغدينا وسالينا ياك. ايوا كوني هلاليه، كوني بنت الوقت، اليوم خصنا نتفكو من هاد التيلات، ما يبقاوش الروايد ديالو كيدورو هنايا. والله يا لاله خديجة واش غديروا كان. ايوا خليني نكمل لك القصة. انا فؤادي تقلب مصارني، حسيت بهم بغيت نرجع ملي شفت السيدة بحال كتهدد، بحال ناوية دير شي مصيبة. جلسوا وصل المغرب تقريبا، وبدات الرجل كتنقص، وبدات الظلمة كطيح. شدوا حجره ضربوه الراسو، قتلوه، داروه في ميكا، كمدوه وخرجوه بشوية بشوية هي وياها، وغادين الكتف على الكتف. وصلوا لواحد البلاصة فيها بحال داكشي ديال الزعبول، حطوه في الماكينة ورجعوا كيتجاراو للدار. لاله خديجة واش هادي انتي ولا؟ ايه هادي انا. والله يا لاله ما خفتي من مولانا، وما خفتي من هاد المعصية، وقتلتي هاد الروح يا اختي وتتعاوديها ليا وبقلبك قاصح بحال هكا. انا بعدا راكي فولجتيني، رانا الكبده ديالي لويتيها ليا، واش تهضري من نيتك ولا غير تتفلاي؟ والله العظيم الا كنهضر معاك بصح. والله يا لاله قتلتو تربيه. ايه شديناه وديناه لديك البلاصة. اش غيوقع؟ وباش تعرفوا سيادي بان الروح عزيزه عند الله، وبان الله تعالى قاضي السماء ما كيدوش العباد ديالو. جايين واحد الدراري كيلعبوا تما، حاشاكم شي وليد صغير مشى بغى يقضي الحاجة ديالو في الخلا، غادي يمشي ضرب هذيك الميكا بالرجل ديالو، جاتو الميكا ما هياش شوية تتبان له الدم تحت منها، حل كيبان له التربية، غوت غوته ويبس وبقى كيغوت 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 كيغوت. تجمعوا عليه الناس، تجمعوا عليه عباد الله، جاو المخزن، جاو غيشوفوا ديك الميكا كاينه وكاين فيها الدم، يعني هذيك التربية يلاه مضروبة ويلاه محطوطة هنايا. اش غيديروا ما يديروا، ومعاهم دوك الدراري الصغار ومعاهم ديك الهندقه وديك الجقله، وبداو تابعين الاثار ديال ديك الميكا، لانه ما ملي هزوه وبنت لهم المغرب ما انتبهوش بان الميكا راها جاية وتتقطر، بقاو تابعين الاثار ديال الميكا، تابعينها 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 تابعينها، تعرفوا فين تحدات الدار اللي تحدات فيها هذاك الاثار ديال الدم. دقوا ايوا وخرجت لهم انا. الله يا لاله خديجة، ايوا اش قلتي للمخزن؟ وكان سلام لاباس، كان عندكم شي تربيه؟ بديت كنتفافى مع ديك الغوته، غوتو عليا، قلت لهم هداو انا مولات الفعلة وها هي معايا بنت اختي، راه اش كاين هاش كاين هاش كاين هاش كاين، حنا خفنا من السيد قلنا راه ما غيوقع شي كذا كذا، راه حنا غير غنسخفوه ما يصحابناش راه غادي نقتلوه. والله يا لاله وانت قتلتي هاد الروح كاملة، وانت دكيتي الوليد ودرتيه في ميكا وديتيه لحتيه في ديك البلاصة والدنيا هانيه. هزوني انا وياها ومشينا دوزنا هاد العقوبة الحبسيه اللي دوزناها هاد السنوات كاملة. وانا دابا خرجت من الحبس وانا كنعاود هاد القصة وكنقول ان الانسان ملي يبغي الشيطان. يلعب له بالدماغ ديالو، يفكر شنو يدير. ملي يبغي الشيطان يأذيه في صحته او لا يأذيه في الناس او لا يدير شي كارثة اللي غادا تعود عليه بالندامه، يفكر ويقول يا ربي لما انت تثبتني وندير شي حاجة اللي ما ندمش عليها لا في الدنيا ولا في الاخرة. انا قتلت داك الوليد وقتلت داك التربية الى يومنا هذا، مازال الصورة ديالو كل نهار كتجي في الحلم ديالي، مازال الصورة ديالو كل نهار كتجي قدامي. واخا دوزت الحبس، واخا دوزت التكرفيس، واخا دوزت المدابزه مع العيالات اللي في الحبس، واخا دوزت انني انسان اللي تحرمت من الحرية ديالي، وانسان اللي كنت مغتصبه الحرية ديالي، ما كنقدر نزنزل لا هكا ولا هكا، خصني ندوز الحبس باش نتربى على داكشي اللي درت. ولكن الضمير ديالي دابا كندير فيه، الضمير ديالي كيقول لي كيفاش ديري تصلحي ديك الغلطة. يا ريت يرجع بيا الزمان للوراء ونهز داك الوليد ونديه ونربيه، ولا نعطيه ولا نحطو في شي خيرية، ولا نعطيه لشي ناس اللي باغيين تربيه، وما ناديهش بحال هكا ونحرمو من الحق ديالو في الحياة. سيادنا، العبرة ديالنا اليوم دائما نخافوا الله ونستحضروا الله قدامنا وما ناديوش العباد، باش تعرفوا بان الروح عزيزه عند الله، دغيا تكتشفات ودوزات العقوبة اللي كتستحقها. كنتمنى لكم الراحة والخير. شكرا للمتابعة ديالكم، وكنتمنى دائما نكون عند حسن ظنكم. شكرا للمتابعة ديالكم، شكرا لحسن الاصغاء ديالكم. لكم مني كل المودة والتقدير، وبارك الله فيكم، والهلا يخطيكم علينا. عواشركم مبروكه.